دابا مجيد، مجيد. نعم، معاك. كتسمعني ياك؟ نسمعك. انت هاد السيدة بغيتيها؟ انا بغيتها. وشحال ناوي تعطيها في الصداق؟ القرار كيرجع ليا. شحال ناوي تعطيها في الصداق؟ هي هذا سؤال زوين. ضروري غتعطيها الصداق ديالها. ضروري. شحال غتعطيها في الصداق؟ وهي تقول. لا انت، انا دابا سولتك انت شحال ناوي تكبر بها، انت في عقلك شحال ناوي، شحال تقريبا؟ اطلق اطلق. ما غاديش نكذبوا كما قلت لك في الاول. الله يشوف هذا عنده zéro abonnés وصيفط لي حوته، zéro abonnés، عنده عاد 13 في ال level وصيفط لي. على بنادم يقول لك سير الله يحفظك، شوف ما عرفتوش اللي صيفط حوته، ولكن سير الله يحفظك، سير الله يخليك وبنتك ووالديك وحياتك. انا درت لي abonné، انا درت لي على بنادم اللي كيقول لي طلعتي معايا ما وصلني والو. الله يحفظك، الله يحفظك والله ما عرفتك شكون. صافي. قلت لك شحال تعطيها تقريبا؟ كما قلت لك انا في الاول انسان عادي بسيط، نعطيها زوج. جوجاش؟ 2 مليون. نقول لك واحد الحاجة مجيد، وهذا هو الجهدي. ولكن نقول لك واحد الحاجة وما ديرهاش مني قلة الصواب، حيت انا ما ناويهاش قلة الصواب، ولكن ثق بيا، ال ticket ديال الطيارة اللي غنهبط به المغرب في شهر 8 من هنا لماليزيا المغرب داير 2 مليون و200. دابا جاب الصداق لا. انا ما بغيتش، شوف انا عارف ديك الصداق قبل صداق صداق، ولكن اسمح لي، شوف خدام على راسي، عندي salaire مزيان، خدام على دارنا اللي رباوني، باش نقول لك انا غنتزوج ب2 المليون وانا اصلا ما توافقناش انا وياك، ما عرفتش، ما دخلتش ليا العقل سبحان الله. وهذا ما كيعنيش اننا راه متكبره وما قبلتش على 2 مليون، الناس راه كيتزوجوا ب 10 دراهم، ولكن انا كانسانه كنشوف راسي في واحد ال niveau ما بغيتش نهبط عليه، بغيت نطلع الفوق ما نهبطش لتحت. كنتمنى تفهمني وما ديرهاش مني قلة الصواب. لا فهمتك. فهذا هو الشرح ديالي، هادشي كلشي.